كيكة شوكليت شيبس ما بيختلفش عليها اتنين، بس علشان تطلعيها مظبوطة وكمان ما تتكتمش منك لما تضيفيلها الشوكليت شيبس لازم تكون المقادير مظبوطة علشان تطلع معاكي هشة وخفيفة، والشوكليت شيبس يكون موجود في كل حتة في الكيكة من غير ما يرقد معاكي في القعرية، وكمان يكون موجود فوق وش الكيكة بالشكل اللي انت شايفاه ده. فتعالي اقولك على المقادير المظبوطة والطريقة المظبوطة. في بولة هجيب بيضتين وهنزل عليهم بمعلقة صغيرة فانيليا سايلة، وهضيف ليهم نص كوباية سكر ونضربهم كويس جدا لحد ما احس ان السكر اختفى. ومش شرط تضربيهم بالمضرب الكهربائي، ممكن تضربيهم بالمضرب العادي زي ما انا عملت بالظبط. واول ما احس ان البيض والسكر اندمجوا هضيف تلت كوباية زبدة سايحة وهضربهم كويس جدا برضو لحد ما يندمجوا مع بعض. اهم حاجة الزبدة تكون سايحة ومش سخنة. في اللحظة دي هضيف كوباية دقيق وهنزل عليها بربع كوباية كاكاو خام اسباني، وهضيف ليهم معلقة كبيرة بيكنج باودر ورشة ملح، وهقلبهم كويس جدا لحد السمك ما يتخن معايا بالشكل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. وما تقلقيش، هو ده مش السمك الاخير للكيك بتاعنا، احنا هنضيف لها من معلقتين كبار ل3 لبن عشان السمك يكون معانا اخف شوية صغير. وطبعا انا قلتلك من معلقتين ل3 على حسب نوع الدقيق اللي هيكون موجود عندك. اهم حاجة يكون السمك معاكي بالشكل اللي انت شايفاه ده، وانت هتعرفي هتاخد معلقتين او 3 معالق. ودلوقتي هضيف ليهم ربع كوباية شوكليت شيبس وهقلبهم كويس جدا، بس تقليبة على الخفيف، ما تقلبيش كتير علشان ما تكتمش الكيك معانا. ودلوقتي الكيك جاهزة معايا. هنجيب صينية وهنكون حاطين فيها ورقة زبدة، وهبدأ انزل بخليط الكيك اللي احنا عملناه. وزي ما انت شايفة وخليط الكيك بينزل، شايفين السمك عامل ازاي؟ انا حابة اوريهولك علشان وانت بتعمليها تكوني متأكدة انها سميكة بالشكل ده. وطبعا هتجيبي سباتيولا وتفرديها لحد ما تملى جوانب الصينية. في الوقت ده هترشي رشة شوكولاتة شيبس أخيرة، وهتدخليها الفرن على درجة حرارة 200، وهتطلع معاكي بالشكل اللي انت شايفاه ده. زي ما انت شايفة هي طالعة مرتفعة وهشة وخفيفة، والفراغات كمان دلوقتي هوريها لك لما اقطعها هتكون ظاهرة فيها. وبجد هي من احلى واسهل الكيكات الشوكولاتة اللي ممكن تعمليها، وكمان طعمها لذيذ جدا، خصوصا لما تستخدمي فيها كاكاو اسباني وكمان نوع شوكولاتة شيبس يكون غني بطعم الشوكولاتة. زي ما انت شايفة كده الشوكولاتة شيبس موجود في كل حتة وما نزلش في القعر بتاع الكيكة، وكمان هي هشة وخفيفة والفراغات باينة فيها. بتمنى تجربوها وبتمنى تعجبكم. وقبل ما اسيبكم حابة اقول لكم ان في وصفات كيك شوكولاتة موجودة على القناة مختلفة، وهتلاقوا اللي بالزبدة وهتلاقوا الموفرة والاقتصادية. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم.